دايما لما بنتكلم عن الأطفال بنوصفهم بالبراءة والصفاء وإنهم ملايكة في الأرض. لكن قصة النهاردة هتغير فكرك تماما عن الكلام ده. الطفلة اللي هنتكلم عنها النهاردة هي عبارة عن وحش في هيئة طفلة جميلة بملامح بريئة. اتولدت ماري بيل في 26 مايو 1957 لأم ما كانتش مستقرة نفسيا وعقليا. اسمها بيتي بيل. بيتي بيل من وهي طفلة عندها 17 سنة كانت بتشتغل في الدعارة، وبسبب شغلها ده حملت في ماري، ومحدش يعرف مين والدها الحقيقي. بيتي ما كانتش عايزة بنتها وحاولت إنها تتخلص منها بأكتر من طريقة، ومنهم مرة حاولت إنها تسيبها مع واحدة ست قابلتها في الشارع. فضلت مستمرة في محاولاتها دي، ولما يئست خالص حاولت إنها تقتلها أكتر من مرة، وكانت بتحاول إن موتها يبان على إنه حادثة طبيعية. لكن عائلتها شكوا فيها لما وقعت ماري من الشباك، لأنها ما كانتش حادثة طبيعية. ولما اديتها حبوب منومة وقدمت لها حبوب منع الحمل على إنها حلويات. ميري قالت إنها تعرضت لاعتداء جنسي متكرر في سن صغير، وإن والدتها أجبرتها من وهي عندها 4 سنين إنها تدخل في علاقات جنسية مع رجالة غريبة. وعلى الرغم إن بيتي اتجوزت بعد كده، لكن جوازها ده كان خالي من البيت الهادي والمستقر بالنسبة لماري، وده لأن زوج والدتها كان دايما بيغيب عن البيت كتير، كان عنده سجل إجرامي حافل. عائلة بيتي كانوا بيشكوا إن بيلي هو والد ماري الحقيقي، لأنه ما اتجوزش بيلي غير بعد إنجابها لماري. لكن إن كانت الحقيقة دي أو لأ، ماري كبرت وهي بتظن إن بيلي هو والدها الحقيقي، وكانت شايلة اسمه. ماري كانت بتعاني من مشكلة التبول اللا إرادي، من رغم إن بقى عندها 10 سنين إلا إنها كانت لسه بتتبول في سريرها، وأمها كانت بتبقى غضبانة بطريقة جنونية كل ما ماري بتعمل كده. كانت بتمسك البنت من رقبتها وتحط وشها في المكان اللي عملت فيه البول، ومرة علقت الفرش اللي بتنام عليه بره البيت عشان يضحك عليها باقي الأطفال. الطبيعة المشاغبة والمضطربة لشخصية ماري بدأت تظهر عليها بدري. كانت معروفة في مدرستها بالكذب والتخريب، ووصلت بيها الجراءة في التعبير عن رغبتها في إنها عايزة تأذي الناس. ودي طبعا كانت رغبة جنونية، لكن حولتها ماري لواقع في 11 مايو 1968. كانت بتلعب هي وصاحبتها نورما بيل مع ولد عنده 3 سنين فوق سطح ملجأ قديم. الولد وقع من فوق فجأة واتصاب جامد، واعتبروا إن دي حادثة طبيعية مع إنها ما كانتش كده خالص. ماري بيل هي اللي زقت الولد من فوق السطح. تاني يوم 3 أمهات قدموا بلاغ في مركز الشرطة بيتهموا فيه ماري بيل إنها هاجمت بناتهم وإنها حاولت تخنقهم. فحققوا مع ماري بيل لكن موجهوش ليها أي اتهام. وفي 25 مايو 1968 ولدين لقوا جثة طفل اسمه مارتن براون. مارتن كان عنده 4 سنين، لقوه جوه بيت مهجور. الولد مات مخنوق. ماري خدته البيت المهجور وهناك خنقته وقتلته، لكن الشرطة اعتبرت إنها حادثة لأنهم لقوا جنب الولد علبة اسبرين قديمة قريبة من جثته، فظنوا إنه خدها ومات. ماري ما اكتفتش إنها قتلت الولد بس، لأ دي كمان راحت لبيته وسألت عليه، وأمه قالت لها إن هو مات. لكن ماري ما اتأثرتش بدموع أمه، وكانت واقفة قدامها بكل برود وضحكت ضحكة خبيثة، وقالت لها أنا عارفة إن هو مات، لكن هي عايزة تشوفه وهو في النعش. أمه اتفاجئت من طلبها لكن ما شكتش فيها وحاولت إنها تمشيها بكل هدوء. طبيعتها الميالة للتخريب خلتها تقتحم حضانة قريبة هي وصديقتها نورما، وما كانتش المرة الأولى ليهم. كتبوا على الحيطان إحنا قتلنا مارتن براون، تبا لكم أيها الأوغاد. تاني يوم الصبح الحضانة استدعت الشرطة عشان يشوفوا الكتابات اللي على الحيطان، لكن هم اعتقدوا إن ده هزار سخيف. بعد كده البنتين اشتركوا في جريمة بشعة راح ضحيتها طفل عنده 3 سنين اسمه براين هاو. براين كان طفل فقير، أمه ماتت وهي بتولده. كان بيلعب لوحده قريب من بيته لحد ما جم البنتين عدوا قدامه وضحكوا عليه وأقنعوه إن هم هيجيبوله حلويات. فالولد سمع كلامهم ومشي وراهم. عدوا السكة الحديد وراحوا لمنطقة صناعية جنبها. كان الأطفال ساعات كتير بيروحوا يلعبوا هناك في مواد البناء والسيارات القديمة. وهناك أقنعوا براين إن في ست بتيجي كل يوم المكان دوت وبتوزع حلويات، وإنه لازم ينام على الأرض ويغمض عينه عشان الست دي لما تيجي تديله الحلويات. والطفل المسكين عمل اللي قالوا عليه.
كان طفل فقير مستعد يعمل أي حاجة عشان بس يحصل على حتة حلويات. أول ما غمض عينيه انقضت عليه ماري ومسكت رقبته وخنقته بمساعدة نورما. الولد الصغير قعد يعيط وحاول إن هو يخلص نفسه منهم، لكن للأسف مقدرش. ماري فضلت تضغط عليه وعلى رقبته لحد ما لونه اتغير وشفايفه ازرقت وروحه طلعت، وقعدوا يضحكوا وقت طويل ويقولوا نكت على الطريقة اللي موتوا بيها الولد. وبعد كده سابوا الجثة ورا صخور ورجعوا البيت. وهم في طريقهم شافوا بات هيو أخت براين، كانت قلقانة على أخوها وبتدور عليه. راحت لها ماري وسألتها انتي بتدوري على براين؟ ردت أخته وهي قلقانة جدا عليه، قالت لها المفروض يكون في البيت دلوقتي، وهو في العادة إنه بيلعب قريب من البيت. وعرضوا عليها إنهم يدوروا معاها عليه. قعدوا يدوروا هنا وهناك على الرغم إن هم عارفين مكانه فين، لحد ما التلات بنات عدوا السكة الحديد وقربوا من المكان اللي فيه جثة براين. ماري قالت لبيت إنه ممكن يكون بين الصخور دي أو وراها، لكن بيت قالت لها إن هو مرحش هناك قبل كده. لكن نورما كانت مصرة إنه ممكن يكون هناك. ماري كانت عايزة بيت هي اللي تكتشف جثة أخوها، كانت عايزة تشوف الصدمة عليها. لكن بيت قررت إنها تسيب المكان وتمشي. رجعوا البنتين لبيتهم تاني، لكن ما قعدوش وقت طويل. بعد وقت قصير قرروا إنهم يرجعوا تاني لجثة براين، لكن المرة دي كان معاهم مقص وموس حلاقة. حاولوا إنهم يقطعوا رجله من منطقة الفخذ لكن معرفوش، وبعدين قطعوا جزء من عضوه الذكري وقصوا خصلات من فروة راسه، وبالموس حفروا على بطنه حرف الإم. البنتين كانوا مستمتعين جدا وهما بيعملوا كده، لكن اللي قاطعهم راجل كبير وبنته كانوا معديين، فخافوا البنتين وهربوا بسرعة. وهما بيهربوا نسيوا المقص جنب الجثة. وآخر النهار الشرطة لقت جثة براين وهي متغطية بالعشب وجنبه المقص. تقرير الطب الشرعي للجثة قال إن القاتل ممكن يكون طفل، وده لأن القوة المستخدمة لخنق الطفل كانت قليلة نسبيا، وده اللي خلى الشرطة تراقب وتعمل مقابلات مع الأطفال في المكان اللي وقعت فيه الجرايم. كان الأطفال تتراوح عمرهم من 3 ل 15 سنة. كان ما بين الأطفال المشكوك فيها ماري بيل 11 سنة ونورما بيل 13 سنة. ماري كانت ذكية وبتتصرف بطريقة غريبة، لكن نورما كانت أقل ذكاء منها، كانت متحمسة وبتضحك باستمرار. الموضوع كان بالنسبة لهم كله هزار. ماري حاولت إنها تضلل المحققين وقالت إنها شافت ولد جنبهم عنده 8 سنين كان بيضرب براين، وشافت نفس الولد وهو ماسك المقص. لكن الشرطة اكتشفت إن الولد اللي قالت عنه ماري بيل كان في المطار يوم الجريمة. خلال مراسم ودفن براين كان المحقق ديبسون بيراقب الناس الموجودين. على حسب وصفه للي شافه إن ماري بيل كانت واقفة قدام بيت هاو لما خرجوا بالنعش بتاعه، وكانت واقفة عمالة تضحك وتفرج بإيديها من شدة الضحك، وهو طبعا كان بيراقبها في الوقت ده. لما شاف تصرفاتها المشبوهة قرر إنه لازم يقبض عليها قبل ما تأذي أي طفل تاني. المحقق ديبسون كان استجوب نورما بيل قبل جنازة براين، وادعت إن ماري قالت لها إنها قتلت براين وخدتها عشان تشوف جثته، وقالت لها إزاي قتلته. طلبت منها إنها ما تقولش لحد. نورما قالت له إن هي كانت مستمتعة بمشاهدة الجثة. خدوا نورما للشرطة عشان يكتبوا محضر رسمي بأقوالها. قصتها صدمت الشرطة وقرروا إنهم ما يضيعوش أي وقت تاني للقبض على ماري، اللي لما الشرطة راحت لها البيت عشان تاخدها في وقت متأخر ما كانتش خايفة ولا مرتبكة نهائي. استجوبت الشرطة ماري لكن هي كانت عنيدة ورفضت الاعتراف، ولما قالوا لها على اعترافات نورما قالت لهم إنها هي كدابة وعايزة تورطها. في الفجر سمحت الشرطة لماري إن هي تمشي، مكانش عندهم أي دليل قوي ضدها. لكن بعد ما ديبسون شاف سلوك ماري الغريب في جنازة براين جمع شهادات إضافية من نورما، وتم إحضار ماري مرة تانية لمركز الشرطة. والمرة دي اعترفت ماري بالقتل ورمت المسؤولية على نورما إن هي اللي خنقت براين ومثلت بجثته. تم تقديم البنتين للمحاكمة اللي كان ليها حضور قوي واهتمام كبير من الصحافة ووسائل الإعلام في بريطانيا. كل واحدة من البنتين كانت بترمي اللوم على التانية، لكن ماري خدت اللوم الأكبر بسبب ذكائها وشخصيتها العنيدة القاسية، حتى إن هي ما كانتش بتعيط في الجلسات. لكن نورما كانت على طول بتعيط في الجلسات، وده اللي خلى المحلفين والحضور يتعاطفوا معاها. تم إيداع ماري في سجن الأحداث، وهناك بدأت في افتعال المشاكل مع المسجونين وإدارة السجن. في عام 1970 ادعت إن واحد من الحراس اعتدى عليها جنسيا، لكن تم تبرئة الراجل من المحكمة. بيتي والدة ماري كانت بتزورها باستمرار في فترة سجنها،
وبحسب المسؤولين إن الأم كان ليها تأثير سيء جدًا على بنتها، وكانت بتحاول استغلال الاهتمام الإعلامي بقضية بنتها عن طريق بيع قصص ورسومات للصحافة كانت بتدعي إن بنتها هي اللي كاتباها. بعد سنوات قضيتها ماري في إصلاحية الأحداث تم نقلها لسجن مفتوح، وفي سبتمبر 1977 هربت مع سجين تاني، لكن تم القبض عليها بعد 3 أيام. في عام 1980 أطلق سراح ماري بيل بعد 12 سنة من سجنها، كان عندها في الوقت ده 23 سنة، ومنحوها هوية جديدة علشان تقدر تندمج في المجتمع من جديد ومحدش يقدر يكشف عن ماضيها. بعد 4 سنين ماري بقت أم، طبعا بنتها ما كانتش تعرف أي حاجة عن ماضيها لحد ما الصحافة سربت معلومات عن المكان اللي بيعيشوا فيه سنة 1988، فاتجمع الناس حوالين بيتهم وبدأوا يصرخوا قاتلة قاتلة. ده اللي خلى ماري تضطر للهروب مع بنتها بالليل وهم مختبئين تحت بطانية، وبحسب كلام ماري في إن بنتها سامحتها على إخفاء ماضيها عنها. وفي 21 مارس 2003 فازت ماري بيل بأمر المحكمة العليا يؤيد عدم الكشف عن هويتها أو هوية بنتها مدى الحياة. في عام 2009 ماري بيل بقت جدة. في الحياة شخصية ماري اتغيرت تماما بعد ما بقت أم، مبقاش عندها كره المجتمع وبقت أكتر رغبة إنها تعيش حياتها بهدوء وسلام زي أي أم عادية. وفضل مسألة واحدة بس أثارت الجدل لحد يومنا ده، وهي مدى مشاركة نورما بيل في الجرايم بتاعت ماري. هل كانت فعلا بريئة؟ بالنسبة لماري فهي مصرة لحد يومنا ده إن دورها كان أكبر من كونها متفرجة، وإن كتير من الكلام اللي قالته نورما بيل في المحكمة ما كانش صح. هستنى رأيكم في الكومنتات.